الخير، هذه الأمطار في السعودية. شوفوا اليوم صباح الجمعة، السيول والأمطار ما زالت مستمرة طول الليل، وهذه شوف السيارات كيف الأوضاع وكيف البلد مضروبة. والله شوف السيارات، شوف المعطلة فيها، شوف الدمار. الأمطار ما زالت مستمرة، الناس تستوي. الأمطار ما وقفت طول الليل، طبعا اليوم الجمعة وهذا الصباح. نقول يا رب احفظ مملكتنا واحفظ بلادنا، وهذول والله من يعوضهم، هذول الناس من يعوضهم من خساراتهم وسياراتهم. يا رب رحمتك، يا رب رحمتك بهذه البلاد، والله الخسارة كبيرة ما تتعوض. الحين الأمطار ما زالت مستمرة في جدة.